هلو، أنا منتظر هاشم صاحب دكان 3D، واليوم راح احكي لكم شوية عن مشروعي بالطباعة ثلاثية الأبعاد. الطباعة ثلاثية الأبعاد هي تقنية حديثة نقدر من خلالها نصمم ونطبع أي مجسم يخطر على بالنا عن طريق تصميمه ببرامج خاصة، وبعدها نطبعه باستخدام طابعة 3D. شلون تشتغل الطابعة؟ الطابعة تشتغل بخيوط بلاستيكية خاصة نسميها ال filament. تدخل هاي الخيوط داخل فوهة حارة حتى تذوب، والطابعة تبدي تطبع طبقة ورا طبقة حسب التصميم، وبعد ما تكمل يصير عندنا مجسم بالحجم والشكل اللي نريده. بس أنا ما استخدمتها بس للمجسمات الاعتيادية، بالعكس بديت استخدمها حتى اصلح القطع المكسورة للناس، خصوصا القطع النادرة او اللي صعب تنطلب من الخارج. وهاي العملية نسميها الهندسة العكسية، يعني نعيد تصنيع القطعة نفس ما كانت قبل ويمكن حتى احسن. وهذا هو شغل بدكان 3D، نصمم، نطبع، ونرجع الحياة للأشياء. إذا حبيتوا تعرفون أكثر عن الطباعة أو شلون نقدر نصمم شي خاص بيكم، تابعوني بدكان 3D. شكرا.